لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وأزواجه وأهل بيته وأولياء أمته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. صدق الله مولانا العظيم، وصدق الحبيب الأمين الكريم. بعد الحمد والصلاة، أولا أنا أشكر لجميع ساداتكم، وأيضا أهنئكم تهنئة عظيمة. أهنئ جميع الأساتذة ورؤساء الأقسام المختلفة والطلاب الكرام، خاصة لجامعة السند. ما شاء الله، مدير دكتور مفتي صاحب ذات خمسة حفظكم الله، وأيضا الرئيس لهذا القسم، قسم اللغات العربية ولجميع قسم اللغات، دكتور محمد خان السامكي، وأيضا جميع الأساتذة، خاصة حافظ نزر محمد ما شاء الله من تلامذتنا ومن تلامذة جامعة السند، وجميع الأساتذة، دكتور ما شاء الله غلام عباس قادري ما شاء الله، دكتور أشرف سمو ما شاء الله. هؤلاء الفضلاء الشيوخ ما شاء الله كبار. لماذا أنا أهنئ؟ ما السبب لهذه التهنئة؟ أصلا أول مرة في التاريخ، يعني جامعة السند، هذه جامعة السند من أقدم الجامعات في باكستان، أقدم جامعات الباكستان، سبحان الله. وأول مرة تحتفل يوم العالمي لأي اللغة العربية، يعني إيه؟ لغة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. أول مرة سبحان الله. بهذا السبب أنا أهنئ، وأنا يعني قدمت التهنئة لهؤلاء الأساتذة ولرؤساء ولجميعكم ما شاء الله الذين اجتهدوا لهذا الأمر بحمد الله تبارك وتعالى، ولا شك فيه ولا ريب فيه. طبعا جهودنا لهذا الأمر واضحة، لأن جهود المنظمة العالمية لخريج الأزهر فرع المنظمة جهود لنفس الشيء. شيخ الأزهر طبعا فضيلة الإمام الأكبر دكتور أحمد طيب حفظه الله، وهؤلاء الشيوخ شيوخ الأزهر هم يعني يجتهدون لهذا الشيء منذ زمان. طبعا ليس فقط هكذا الأزهر يجتهد في باكستان، لا، في كل العالم. ونفس الشيء الحمد لله المؤسسة العلمية العصرية، يعني منذ زمان يعني ترسخ هذا الشعور في الطلاب، ترسخ هذا الشعور، هذا الإحساس في الطلاب، في الطالبات، من مجال مختلفة. حينما أنتم تتعلمون لغة الإنجليزية، حينما تتعلمون لغة يعني الفرنسوية، تتعلمون لغة الصينية، لغة الألمانية، اليابانية، لماذا لا تتعلمون لغة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، لغة القرآن والحديث؟ لماذا لا تتعلمون؟ الحمد لله منذ زمان نحن نجتهد، وأنا أظن يعني الله سبحانه وتعالى طبعا يعطينا الأجر لهذا الشيء، لأن طلابنا الحمد لله في هذه الأيام في جامعات وهم بدأوا لهذا الشيء، كما ما شاء الله حافظ نزر محمد، وهناك أيضا تلامذة في هذه الجامعات وفي جامعات أخرى أيضا. يحتفل اليوم العالمي اللغة العربية.